أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفجر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. وجيء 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 يومئذ بجهنم يومئذ بجهنم يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان يومئذ يتذكر الإنسان يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى وأنى له الذكرى وأنى له الذكرى وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني يقول يا ليتني يقول يا ليتني قدمت لحياتي قدمت لحياتي قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب فيومئذ لا يعذب فيومئذ لا يعذب عذابه أحد عذابه أحد عذابه أحد فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق ولا يوثق ولا يوثق وثاقه أحد وثاقه أحد وثاقه أحد ولا يوثق وثاقه أحد بسم الله الرحمن الرحيم. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد صدق الله العظيم.